أهلا بيكم أصدقاء حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج ألم الأسنان، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء عمل اشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بيكم. يصيب ألم الأسنان الضروس ذاتها أو المناطق المحيطة بها، وقد يصيب أيضا الفكين، وتختلف طبيعة ألم الأسنان، فقد تكون مستمرة وأحيانا تكون متقطعة، وأحيانا أخرى يكون الألم حاد أو يكون معتدل، وقد يظهر بشكل مفاجئ، وتجدر الإشارة إلى أن الشخص قد يشعر بألم الأسنان نتيجة لتناوله الطعام أو الشراب، وخاصة إذا كان الطعام أو الشراب باردا أو ساخنا. وتزداد حدة ألم الأسنان عند النوم أحيانا، ويصعب في بعض الأحيان تحديد مصدر الألم، وقد يشعر المريض بألم في أذنه في حال وجود ألم في الأضراس السفلية، كما قد يشعر بألم في الجيوب في حال وجود ألم في الضروس العلوية. ومن أعراض الألم التي تتطلب مراجعة الطبيب حدوث الوجع عند المضغ أو وجود نزيف دموي، أو الشعور بحساسية في الضرس عند تناول الأطعمة أو الأشربة الباردة أو الساخنة، وكذلك عند تعرض الضرس لإصابة أو لضربة، أو في حالة حدوث انتفاخ في اللثة أو الفك أو حول الضرس. وهناك طريقتان لتسكين ألم الأسنان: الأولى باستخدام المسكنات التي تصرف دون وصفة طبية، أو عن طريق بعض الوصفات المنزلية التي تعمل على تخفيف ألم الأسنان. ومن الجدير بالذكر أن هذه الوصفات لا تعطى للمرأة الحامل أو المرضعة إلا بعد استشارة الطبيب. وأولى الوصفات هي المضمضة باستخدام المحلول الملحي، حيث يساعد المحلول الملحي على تخفيف الالتهاب وتسريع شفاء الجروح، كما يساعد على إزالة بقايا الطعام العالقة بين الأسنان. وكذلك فإن المحلول الملحي يعد مادة معقمة طبيعية. ثانيا استخدام زيت القرنفل، حيث يوضع زيت القرنفل على قطعة صغيرة من القطن ويتم العض عليها لتخفيف الألم. كما يمكن إضافة القليل من قطرات زيت القرنفل لكأس من الماء واستخدامه كغسول فموي. وقد تم استخدام زيت القرنفل منذ العصور القديمة لعلاج ألم الأسنان، وذلك لما له من أثر في تخدير الألم وتخفيف الالتهاب، كما أنه مادة معقمة طبيعية أيضا. ثالثا استخدام الثوم، وذلك عن طريق هرسه حتى يصبح كالمعجون، ثم يضاف إليه القليل من الملح ويوضع بعدها على المنطقة المصابة. ويعمل الثوم على تسكين الألم وتقليل فرص حدوث الالتهابات، ويعود ذلك لاحتوائه على مادة الإليسين التي تعمل كمضاد حيوي طبيعي، كما تعمل على قتل البكتيريا التي تتسبب في حدوث الالتهابات. رابعا استخدام الكمادات الباردة، حيث تساعد الكمادات الباردة على تقليل الألم، وذلك لأنها تعمل على تقليص الأوعية الدموية التي توجد في المنطقة المصابة، كما تساعد أيضا على تخفيف الانتفاخ والالتهاب. خامسا استخدام أكياس الشاي بالنعناع، حيث توضع في الماء ثم تترك لتبرد، ثم توضع على المنطقة المصابة، أو يتم وضع كيس من الشاي لمدة دقيقتين في المجمد ثم يوضع على المنطقة المصابة. وأخيرا استخدام الزعتر أو مستخلص الفانيليا، حيث يتم وضع القليل من الزعتر أو مستخلص الفانيليا على قطعة صغيرة من القطن ثم توضع على منطقة الألم. والآن نأتي إلى أسباب ألم الأسنان. يحتوي لب الأسنان على نهايات عصبية في غاية الحساسية للألم، ويحتوي أيضا على الأوعية الدموية. وينتج الألم من التهاب عصب الأسنان الذي تسببه ملامسة الأسنان لأي شيء، وقد ينشأ ألم الأسنان ولكن من دون أن يحدث ضررا. ومن الأسباب الشائعة التي تؤدي إلى حدوث ألم في الأسنان: أولا تسوس الأسنان، والذي يؤدي لإحداث الثقوب فيها. ويعد تسوس الأسنان من أكثر الأسباب شيوعا، حيث يؤدي تناول الأطعمة السكرية إلى تغذية البكتيريا الموجودة في الفم، مما يزيد إفرازها للمواد الحمضية التي تقوم بدورها بإذابة طبقات السن الخارجية وإحداث الثقوب التي تسمح للبكتيريا وسمومها بالدخول والاقتراب أكثر من لب الأسنان، مما يؤدي إلى تهيجه. ثانيا حساسية الأسنان، حيث تتسبب حساسية الأسنان بالكثير من الألم عند تعرض الأسنان لدرجة حرارة مختلفة عند تناول الأطعمة أو الأشربة سواء الباردة أو الساخنة، أو عند تعرض الأسنان للهواء البارد أو الهواء الساخن. ثالثا خراج الأسنان، وينتج خراج الأسنان من الالتهاب البكتيري للسن. رابعا وجود كسر في الأسنان، وعادة ما تكون هذه الكسور صغيرة جدا ولا يمكن رؤيتها بالعين المجردة. خامسا حشوات الأسنان الرخوة أو المتكسرة. سادسا حشوات الأسنان القريبة جدا من لب الأسنان. ومن الأسباب أيضا ظاهرة انحسار اللثة، حيث تنكمش اللثة مما يؤدي إلى انكشاف جذور الأسنان، وهي المناطق الأكثر حساسية وليونة من باقي أجزاء السن.
منه. أما عن الوقاية من ألم الأسنان، لابد من الحرص على المحافظة على نظافة الفم والأسنان، وذلك من خلال غسل الأسنان بشكل منتظم مرتين في اليوم على الأقل باستخدام معجون أسنان يحتوي على الفلورايد. وينصح أيضا بتنظيف اللثة واللسان باستخدام الفرشاة على أن يتم ذلك بلطف، ولا بد من التنظيف بين الأسنان باستخدام خيط الأسنان الطبي واستخدام الغسول الفموي. كذلك لابد من تنظيف الأسنان في عيادة الطبيب مرتين في السنة، والتقليل من السكريات والامتناع عن التدخين. وفي نهاية الحلقة نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك رأيك في التعليقات.